سلام دعني هابلنا زخبركم تخاطاتلتي لسان تقارو زيناتتنا يزعلت حيزنا مسئنا لنا فلماقن وان ديار استاتهم إرترا نايكتت أواج كمز أواجت تحبيرا حالفت تقراي كوينام نفيدرال مشتري قبلو زنبرو سللتا تحت قوصصر كمزو علو تاقليصا حيل فانو نابتكزان كيح بحرن مزمات كمز تسمع معه تحبيرا بفيدرال تأزاز وصالو مرحت تقراي زرزر وزيون دكتور دبرتين كابسرحو كمز تأقدا تحبيرا زبلون كالتنا اللونا حجر معنا بزرزرام فلماقن چانلنا سابسكرايب مدلاتنا رما لايكن شيرن بمقار بيت سبيخونو سناي مكتتال إرترا نايكتت أواج كم زأوجت تحبيرا إرترا لعل سقات سلازنبرا وقص على مدلاتن مشمواتات صوارن كم زس أنحات ندات أصابات أنحيهم بلسقنا أورمو لألاونات إرترا يقبلون بسحتت هاجر زوخونات إرترا تمليس أكال إثيوبيا كتكونا يانا ولك فكر كم زس أنحن سراويتون بجنبار بورين بمعراو تقراينا بإرترا تسقيعو كم زس أنحن في الفلات يحبرون بلسقنا ودو عسب مقوضة بزبل شفان سرعة قدف ملاي زبل تلخو بحبرات عرب إمريت كم زتوهابون ات اوبريشن ون كا حدا ورحنا العلي ايود انزبل مدمدمتا كم زتوسدن كاب فلفلات 4 كيلو استرخب حوريتا يرد أزيزة ترد سرعات هكذا صمدو زبل شم بمهاب كاب غربابتو دقاف نمركاب كسرح كام زان حاز فلات انتخون من السودان زنبرا صمدو جن حدا كم زقات اموتا قليص مشتراو في الفلاس السودان كم زحبروا سرعات هكذا عاوت هاجراو سراوي السودان عبي قدا كم زتسعوتا يقلص بمسارات حبريتاتن مع خنات زينا سرعات هكذا سراوي تناب السودان بملاخن هاجراو سراوي السودان دقيفو زتواق انتخون بتوساخون من اسي السودان ناسلتنن عطان عوقون بجنرال البرهان زمرح سراوي السودان سلف بمقبار هاجراو سراوي السودان مبزحتي جزءات السودان خقوصاصر كم حجزون صبصيبن عماص حيل السودان بوغنو بحبرات عرب امريتس زدقف كم زخونه زفلت انتخون عبي هاجر امريكا بجنرال البرهان زمرح سراوي السودان كم تدقفن عماص جنرال حمدان داغنو بونجل جونسايد نخصص تسرح كم زلان اتن فلفلات السودان يحبرها دقافيت هاجراو سراوي السودان زنبرت إرترا بهندبت دقافات اطو زبلت لهم مخنياتون حج بستفتر حدش السلال فقرن أفريقيا كم زخانة تحبيرا أمريكا دقافت هاجراو سراوي السودان بلصقنان سلا زخانة إرترا كاب قداي السودان إيدا كتسحب كم زتجددت تقليص أمريكا حبرات عرب إمريت ون عماص جنرال حمدان داقاب مدقاف إيدا كتسحب كم زتنققتها تفليت سلا زدما إرترا دقافت عماص جنرال حمدان داقا لخوين اختمص كم تخليق أونت بوليتيكا ناقلص يركبا إذا كم زيلون هالو حج استرخب حبريتا كم زحبرا إرترا نايكتت أواج كم زأوجت تفليت كاب فلفلاتنا استرخب حبريتا كم زقلصو بلصقنا كباباي فصمالو بزبل تأواج كم زتأوجه تقليص ابزو قداي حسابهم زهابو تادراو ليقاونت كم زقلصوا مرحت حوحات نتحدش السلالفه مرميرام حزب تግራይ ምስ ዝጠቅም السلالفه خسلفو كم زغبا አጠንቂኦም حالفت تግራይ ኮይኖም ንፌደራል ምሽጥር يقبሉ ዝነበሩ ሰለልቲ ኣብ ትሕቲ ቁጽጽር ከም ዝወዓሉ ተሓቢሮም ህዝቢ ትግራይ ጅግናን ብመንነቱ ዘይደራደር እንኳ እንተኾነ በአጻብዕቲ ዝቁጸሩ ውልቀ ሰባት ግን ከብዶም ክብሉ ህዝቢ ትግራይ ናብ ሓደጋ ይእትዎ ከም ዝጸንሑ ዝተሰነዱ መጽሓፍቲ ይገልጹ ባንዳ ዝብል ሾም ዝተዋሃቦም ተጋሩ ኣብ እዋን ሃጸይ ዮሐንስ ኣብ እዋን ደርግን ካልኦት ቀደም ክብሉ ዝነበሩ መንግስትታትን ውልቃዊ ረብሖም ኢሎም ህዝቦም ሸጦ ከም ዝነበሩ እቶም ዝተሰነዱ መጽሓፍቲ ይረድኡ ብልጽግና ብልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ኣብ فتو جنسايداو خوينات انتخونا ون لعلوت امارة خوينا بزعبا سراويت تግራይ حابريتان بلصقنا نقبلو سراويت تግራይ ዝወስዶም ዝነበረ ኦፕሬሽናት ከበላሹ يقبرو كم زنبرون كاوت تدراو في الفلاتنا استرخب مشتراو حابريتا يرد نزا سيعبو دمال علوت مرحة تقراي بدرون بلصقنا تارجيت كقبرون هيواتهم نخصقنون زي قبرون كدعا تقارم مس GPS مساريحيهم او بتحت اوزتصر كم زو علوت هقليس سلازد ما مسوقاتي ان امباسادر سيوم مسفن ابايت صحية غازيتنيا سيكو توري وزتا بهاند بستفصم انت يكونس بتلاقت بلصقنا زخونو كدعت تغارو كمستفصم في الفلات يحبرم دحرو على سلام بريتوريا ون انت خونا امرارح غزياوي ممحدار تግራይ ዝነበሩ حلفت مس بلصقنا ركب بمفتار ابل على حزب تግራይ ጨፍጨፍ ዝፈጸሙ ገበነኛታት ምሽጥራው በዝኾነ መንገዲ ካብ ቤት ማእሰርት በመውጻእ ናብ ብልጽግና ከም ዘረከብዎም ተፈሊጥ ካብ ዘበተወሳኺ ኣብ ትግራይ ጆኖሳይድ ከም ዝተፈጸመ ዘረጋገጹ ዓበይቲ ሰነዳት ብምሽጥር ብልጽግና በመሃብ ብልጽግና ብልዕሊ
ህዝቢ ትግራይ ዝፈጸሞ ጀኖሳይድ ከይሕተት ዝኽኣልዎ ኩሉ ክገብሮ ድሕረ ምጽናሕ ናብ አዲስ አበባ ሃዲሞም ምስ ከዱ ብልጽግና ተቐቢሉ ሽሞት ከም ዝሃቦም እቶም ምሽጥራዊ ፍልፍላትና አረጋጊጾም ሕጂ ካብ ትግራይ ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዝገለጸውን ኣብ ትግራይ ዓሪዶም ንብልጽግና ዝሰርሑ ዝነበሩ ሰለልቲ ኣብ ትሕቲ ቁፅፅር ከም ዝውዕሉ ተሓቢሮም እቶም ሰለልቲ ንብልጽግና ዝሰርሑ ተጋሩ እንትኾኑ ኣብ ትግራይ ኮይኖም ኣንጻር ረብሓታት ህዝቢ ትግራይ ይሰርሑ ከም ዝነበሩ ምስ ሙሉእ መሳርሒኦም ኣብ ትሕቲ ቁፅፅር ከም ዝውዕሉን ዝረኸብናዮ ምሽጥራዊ ሓበሬታ የረድእ ስለዚ ድማ ህዝቢ ትግራይ ንመንነቱ ዝስዋዕ ጅግና ህዝቢ ምዃኑ ዝፍለጥ እኳ እንተኾነ በአጻብዕቲ ዝቁጸሩ ከዳዓትን ካብዶም ዝሓድሩን ስለዘለው ልዕል ጥንቃቐ ከም ዘድሊ ሊቃውንት ፖለቲካ የጠንቅቑ حيل فانون ኣብ ተከዘን ቀይሕ ባሕር ንምዝማት ከም ዝተስማዓመዐ ዝገልጽ ዜና ወጽዩ መራሕቲ ሕወሓት ምስ ሓይልታት ፋኖን ሰራዊት ኦሮሞ ነጻነት ግንባርን ሓድነት ንምፍጣር ክሰርሑ ከም ዝጸንሑ ፍልፍላት ይሕብሩ ኣብቲ ጆኖሳይዳዊ ኩናት ትግራይ ብፍላይ ምስ ሰራዊት ኦሮሞ ነጻነት ግንባር ኣብ ስምምዕነት ተበጺሑ ከም ዝነበረን መራሕቲ ሰራዊት እውን መራሕቲ ሕወሓት ሓቢሮ ንምስራሕ ስምምዕነት ከም ዝፈጸመ ምስ ሚድያ ቢቢሲ ኣብ ዝገበሮ ቃለ ምሕተት ምግላጹ ይዝከር ይኹን እምበር ሰራዊት ትግራይ ደብረ ብርሃን ምስ በጽሐን ስርዓት 4 ኪሎ ንምዕላይ مستقربان أمرار حشراويت أورومو نصانت جنبارن حزب أورومو أبزم محلالف ومداختي حوحات داق مايك تجز أكات متصق سلازلا ولا بأمني تطعيمكا كي تحلف زبل كم زنبرة كوتها دراو في الفلاتنا استرخوا حاوريتا يرد بالصقنا نقل اب قلقل صرف ابزل الاوان سراويت اورومو نصانات جنبار بن اشتي مسوعات 4 كيلو قوصاصر عدلن تنبركا بالصقنا كاب سلطان كألا سلازيد الطرح سراويت تግራይ حجازي خسئنن حزب اوروموون انصار سراويت تግራይ خل على المقبارو نايت مال تاريخيا سلاز دما حد تنتنت كم زغلصو سراويت اورومو نصانت ግንባር ማለት ኣብ በረኻ ዘሎ ሰራዊት ብልጽግና ከም ዝኾነ አረጋጊጽ እዮም ካብ ካልኦት ፍልፍላት ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዝገለጸው ብእኒ አባዱላ ገመዳ ዝምራሕ ብልጽግና ኦሮሞ ህዝብ ኦሮሞ ረኺብዎ ዘሎ ስልጣን በሃንደበት በሰራዊት ኢትዮጵያ ከይጠለምን ሰራዊት ኢትዮጵያን አብይ አሕመድ ከይኸሕዶን በመፍራሕ ሰራዊት ኦሮሞ ነጻነት ግንባር ከም ዘጣየሹ ይሕብር ስለዚ ድማ ብልጽግና ሰራዊት ኦሮሞ ነጻነት ግንባርን ንምትላሊለ ጦርነት ዘካየደ እኳ እንተኾኑ ተሐቂ ግን ሓደ ዓይነት ዓላማ ከም ዘለዎምን ኩሎም ስልጣን ህዝብ ኦሮሞ ከይሕደግ ከም ዝሰርሑን ምሽጥራዊ ፍልፍላት ይሕብሩ በተመሳሳሊ መንገዲ መራሕቲ ሕወሓት ምስ ሓይልታት ፋኖ ርክባት ከም ዝገብሩ ዝግለጽ እንትኸውን ሓይልታት ፋኖ እውን ዘይእመኑን ብምሽጥር ምስ ብልጽግና ከም ዝሰርሑን ፍልፍላት ይሕብሩ እዚ ከም ዘሎን ሃለወ ሕጂ ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዝሕብሩ ሓይል ፋኖ አንጻር ሕወሓትን አንጻር ስርዓት ህግደፍን ንምስላፍ ከም ዝተስማዕ معت حبيرون حيل فانون عمتات بسرعات هقدف كم زدقافن مس حوحات حبيرون سرعات بلصقنا خاله كم استسمع معن كجلص انت صنحكم فانجن عقون بلصقنا كسلف كم زتسمع معه كمشتراو في الفلاتنا استرخوا حبريتا يرد سلاز دما بلصقنا انصار حزب تግራይ ኣብ ዝኻፈቶ ጦርነት ይኹን አንጻር ስርዓት ህግደፍ ኣብ ዝገብሮ ጦርነት በልጽግና ካብ ሓይልታት ፋኖ ድጋፍ ክራከብ ከም ዝኽእል እንዳተገለጸ ይርከብ زيناتنا يزعلت نزيمي موصل نيرام سلامك كتتالكم نمسكن سلام